بالوقت اللي عم ينطر الرأي العام كشف الستار عن البيان الوزاري العتيد اللي رح يكون الحكم على مجلس الوزراء الجديد وتأهله لامتحان الثقة النيابي، تسربت من مسودة البيان الوزاري واللي عم يعج بالمشاريع الإصلاحية والإنقاذية. نذكر بتفاصيله اللي وردت بالمسودة إنه رح يكون في مشاريع قوانين وإجراءات مجدولة على مراحل 3 من 100 يوم ل3 سنين. بالإصلاحات القضائية واستقلال القضاء رح تلتزم الحكومة بأول 100 يوم إقرار الاستراتيجية الوطنية لمكافحة الفساد والإسراع بتنفيذها، ورح تلتزم بما ورد من إصلاحات بالورقة اللي انقرت بمؤتمر سادر، ولا سيما الإصلاحات المالية والهيكلية والقطاعية. كما أن الحكومة رح تحرص على تكثيف التواصل مع الدول العربية الشقيقة والصديقة أعضاء مجموعة الدعم الدولي لتوفير وجوه الدعم للبنان. وبين 3 أشهر و3 سنين يلي هن ال 100 يوم ل3 سنين كمان هاي ليرته ثانيه انه احنا مش جايين عم نشتغل مش مؤقت. نحن عم نشتغل انه باقيين 3 سنين، يعني مجال شغلنا طويل. بتشدد الحكومة بحسب المسودة على ضرورة ابتعاد لبنان عن الصراعات الخارجية والتزامها قرار مجلس الأمن 1701، وبما انه الغاز والنفط هن مادة استراتيجية بيتوجب علينا حمايتها عبر تقوية القوات البحرية والجوية ليصار لحماية المنصات والمياه الإقليمية والمنطقة الخاصة الاقتصادية. وبتأكد الحكومة حسب المسودة حرصها على تبيان الحقيقة بجريمة اغتيال رئيس الحكومة الراحل رفيق الحريري ورفقاته، ورح تتابع مسار المحكمة الخاصة بلبنان. وبتشدد على العمل مع المجتمع الدولي للوفاء بالتزاماته اللي أعلن عنها بمواجهة أعباء النزوح السوري والترحيب بالمبادرة الروسية لإعادة النازحين لبلدهم. وبتأكد التزامها أحكام الدستور الرافضة مبدأ التوطين والتمسك بحق العودة للفلسطينيين. وبتشدد الحكومة على إعداد مشروع قانون للانتخابات النيابية بيعكس هلاء اللبنانيين بالساحات وبيحاكي تطلعاتهم. وحسب المسودة فخطة الإنقاذ الاقتصادية بتتضمن خطوات مصيرية وأدوات علاج رح تكون مؤلمة، ممكن تكون عبر ضرائب. وطبعا نحن بدنا نرجع نعيد النظر بالسياسة الضرائبية برمتها. والاعتراف الأهم هو كمان أنه نحن علينا أنه نتوجه إلى الخارج وإلى إلى المؤسسات الداعمة والمانحة لأقل تأمين إذا جاز التعبير الأساسيات. المواضيع المهمة هي تخفيض الفوائد الدائنة والفوائد على القروض، حيث أنه الخطوة اللي قام بها مصرف لبنان والمصارف طبعا ما كانت كافية، وكانت مهمة بس ما كانت كافية، وهذا الشيء لاحظه البيان الوزاري. كما وبيتضمن مشروع البيان حماية أموال المودعين وخصوصا الصغار منهم، وإعادة رسملة المصارف ومعالجة القروض المتعسرة والاستمرار بسياسة الاستقرار النقدي وتحفيز النمو الاقتصادي. وبيتضمن مشروع البيان تعهد الحكومة العمل على كشف مرتكبين جرائم المال العام والسعي لاستعادته بمساعدة القضاء ومؤسسات متخصصة، والإسراع بإجراء دورة التراخيص الثانية بقطاعي النفط والغاز، وإقرار قانون الصندوق السيادي وقانون الشركة الوطنية. وبتتعهد الحكومة انه تكون حكومة مستقلة عن التجاذب السياسي بتشتغل كفريق عمل من اهل الاختصاص. حكومة بتعتبر انه العديد من مطالب الحراك هي مش بس محققة بل هي بصلب خطتها. حكومة نزيهة وشفافة بتتواصل مباشرة مع كل المواطنين ومن صلبهم الحراك، وبتتعهد الالتزام والاستجابة لآليات المساءلة والمحاسبة تحت الرقابة البرلمانية والقضائية والإدارية والشعبية. وما رح يسمح باستباحة المال العام او الاملاك العامة بما فيها المشاعات والاملاك البحرية والنهرية او اي هدر كان. كما رح تدعي الخطة للتواصل مع كل المؤسسات والجهات المانحة أو الداعمة لتأمين الحاجات الملحة والقروض الميسرة وتغطية الحاجات التمويلية للخزينة، والإسراع بإجراء دورة التراخيص الثانية بقطاعين النفط والغاز، وتعيين الهيئة الناظمة لقطاع الكهرباء كجزء من إصلاح قطاع الكهرباء. بركز أكثر على موضوع الإصلاحات. بدهم يعملوا إصلاحات، إذا بدك يجربوا يفوتوا بالمواضيع اللي عليه أو الكهرباء مركزين على الكهرباء. هاي بدهم يفوتوا فيه بالاول يلي هو مفهوم، يعني الفرنسويه بدهم اياه لحتى يقدروا يساعدوك. بدهم يفوتوا بموضوع اصلاحات الكهرباء، بتلزموا لشركه كبيره ما فيها كوميسيونات مثل جنرال الكتريك، مثل سما، مثل سيمنز، مثل تومسون، الشركات الكبيره المعروفه ما فيها كوميسيونات او كوميسيوناتها كثير قليله، معروف تعطي كوميسيونات كثير قليله. هذا بيفتح المور لفوت نحن على الساتر لا يصير فيه بعدين التفاهم الامريكي الايراني. فيما رجحت مصادر مطلعه على تلفزيون نشرة انه تخلص الصيغه النهائيه من البيان الوزاري مع التعديلات النهائيه اليوم المساء كحد اقصى، لينقر من بعدها بجلسه للحكومه بتنعقد الخميس اللي جاي، ليرجع يتحول للمجلس النيابي بجلسه الاسبوع الجاي بتكون الحاسمه لجهه نيل الثقه او عدمها. محمد زهوي، تلفزيون نشرة. ما تنسوا تعملوا سبسكرايب على يوتيوب ولايك لصفحتنا على فيسبوك.